الصقع والفقع والسفنجر والطاعون ويعلى بالماح ان شاء الله. يا الله تقول ايه؟ قلت ايه يا ربي كون ما قليله، ما قليل مثل هذول هود وناروت ومدري شنو. اي تقول ايه؟ قلت ايه يا ربي كون ما تخلي له اي شيء بالعراق. بحق محمد وال محمد يكض الاسئلة تحترق بيدي. امين. بحق ال علي بن ابي طالب يا الله، دعوه طالب ما ناجح من السالفة، دعوه مطلقه وعلي وحده مطلقه ومستهتره. يا الله تقول ايه؟ قلت ايه يا ربي بحق محمد وال محمد والزهرة والحسن والحسين. كيف خلصوا؟ لا كلهم. ابروح ميمي سابو، بروح ميمي سابو ومالك بن زعر وكلهم، وامن حوتي والكاهن الاعظم كيموني وكلماما والزليخه ويوسف كون هاي شني هيك يرجعون صقع بالكحفيه. انعل ابو شكو وزير بعد بالتربية. يا الله يا رب كون يجي مرض ما يعرفه حتى دكتور، وهذا الدكتور يصيب المرض لين بس يعالج. تقول ايه؟ قلت ايه يا ربي كون يجي. لا تصور بس راح بس تصور. المي مقطوع ماكو كلينس ويركض بالشارع وطالع اليعبه ماله والجهات تفتر وراه والصيح ربط.